السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يعني متتبعي قناتي، مرحبا بكم معايا. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وبصحة جيدة ان شاء الله. على ذكر الصحة، اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي هي سحرية، او بالاحرى وصفتين يعني سحريتين وطبيعيتين 100%. لمرض الكحة او للسعال الشديد. كما نعرفوا هذه لا سيزون، الوقت ديال يعني فصل الشتاء. ما نقول لكمش هو يعني فيه كيتكاثروا فيه الامراض والفيروسات والميكروبات وكل يعني هاد الحوايج وسيرتو يعني يعني الرئتين ديالنا والقصبة الهوائية وداك الشيء. المهم انا جبت لكم واحد الوصفتين اللي لاباز ديالهم هو البصل. المهم البصل كما راكم شفتوا في الوصفه اللي درتها من قبل. درت لكم الوصفه نتاع الالم المؤذنين. يعني ما بغيتش نمر على يعني هذا المكون هذا مر الكرام، لانه هو كنجيو يعني نشوفوا المنافع ديالو، راه حنا نبقاو هكا نشدوها وناكلوها كما التفاح ولا البوم، كنعرفوا يعني المعنى ديال هاد الفوائد ديال هاد البصله هذه. يعني سبحان الله العظيم، يعني ربي راه ما خلقها حتى يعني سبحان الله العظيم. لا يعني كما نقولوا ما كايناش عبثا، والا راه فيها واحد الفوائد ومنافع كثيره. ما بغيتش نمر عليها مرور الكرام، بغيت نزيد لكم الوصفات يعني اللي نعرفها بلا باز ديالها، يعني البصل والعسل. المهم كما راكم تشوفوا قلت لكم يعني السعال في هذه المده يعني كيكثر، وسيرتو يعني كيكثر الكبار والصغار، الخاصه الصغار مساكين يعني كيشفوني هكا ملي كتجيهم داك السعال الشديد سيرتو في الليل. المهم السعال كما تعرفوا هو واحد الآلية نتاع الدفاع من يعني من الجسم لتفريغ الهواء من الرئتين. يعني انه يعني ملي كنبداو كنسعلوا اولا نكحوا يعني كنبقاو ندفعوا داك الهواء باش نخرجوه من الرئه، يعني من الرئتين ديالنا. هو يهدف يعني لطرد المواد الغريبه والضاره من القصبات الهوائيه. يعني حنا ملي كنحسوا هكا شي مخطره كنبغيو هكا نكحوا ولا نسعلوا، كنبغيو نخرجوا، نبقاو نقولوا بحال راه عندنا شي حاجه في لاكورج ديالنا، ولا نبقاو ندفعوا باش نخرجوها على برا، يعني نخرجوها من ديك القصبه الهوائيه. وهي كتكون اما جافه يعني تكون ساك، او لا كتكون غاس يعني كيكون فيها البلغم يعني داك الكخاشه وداك الشيء. وانا غادي نقد لكم هاد الوصفتين اللي ما عندهم حتى شي اثار جانبيه الحمد لله طبيعيه. هي مزيج العسل والبصل. كما تعرفوا واحد العلاج طبيعي اللي هو الناس يعني تستخدموه منذ القدام، باعتباره انه مضاد للسعال ومضادات يعني كتساعد التخلص من هذه المشاكل كاع اللي كيكونوا في القصبات الهوائيه. وبالاضافه ان عندها واحد القدره خطيره وكبيره، يعني واحد كبيره على تعزيز جهاز المناعه. يعني الانسان اللي عندهم يعني المناعه ضعيفه وداك الشيء، راه ما نقول لكمش هاد يعني البصل والعسل راه مفيدين بزاف، وبالتالي كيكون هو هناك واحد الزياده نتاع الدفاع ضد الفيروسات والبكتيريا وكل يعني بصفه عامه كل ما عنده علاقه بالجهاز التنفسي. العسل كما كتعرفوا ونعرفوا جميع انه علاج للسعال، كنديروه من قديم الزمن. نقول لك كنديروا العسل الا بقينا كنكحوا ولا نسعلوا، كنديروا العسل ونزولات البرد، وعنده واحد القدره على تهدئه الحلق. يعني الحلق الا كان يتجرح لنا كنلاحظوا كيتجرح بكثره داك السعال، لانه كيحتوي هذا العسل على مضادات الاكسده، وبالتالي هو كيكون مضاد للميكروبات اوتوماتيكمون. عندي واحد النوتيبيوتيك اللي طبيعي ومزيان ان شاء الله تعالى. وبالنسبه للبصل، راكم عارفينه بلي انه يقضي على البكتيريا، وهو واحد المنظف طبيعي. هذا البصل كنقولوا عليه واحد المنظف، انه ينظم يعني ينظف لنا عفوا هذيك الشعب الهوائيه. واكيد هو مضاد للاكسده ومطهر طبيعي وكيخلص من السعال. المهم انا ما نقول لكمش يعني ملي مشيت كنقرا يعني كنعزز انني عارفه هاد الحوايج الطبيعيين فيهم الفائده. المهم انا غادي غير قلت لكم هذه المعلومات، ما نزيدش نطول عليكم. راه فيها يعني راسي دار يعني بكثره. كنت تشوفوا الاهداف ديال هاد البصله هذه، راه لا حول ولا قوه الا كندوخوا، لاننا ما نعرفوش يعني فعلا ما كنعرفوش بحق هذا المكون هذا. قلت لكم كنا نعرفوا هذا المكون والفوائد ديالها، كنبقاو ناكلوه هكذا كما كناكلوا لا بوم، ناكلوا التفاح، نبقاو نعضوه يعني بكثره ما له الفوائد. المهم غادي نعطيكم كما قلت لكم جوج نتاع الوصفتين. غادي نبدا لكم بالوصفه الاولى ان شاء الله. الوصفه الاولى كما راكم تشوفوا بسم الله على بركه الله، غادي نقطعوا البصل يعني واحد الكميه تاع البصل على هذه الطريقه هذه كما راكم تشوفوا. وغادي نزيدوا عليه العسل. من الاحسن يعني العسل يعني اللي يكون حر، او العسل يعني من النوع الجيد كما راكم تشوفوا هكذا. غادي نزيد عليه العسل، بحال انا درت نصف بصله حمراء
يعني كبيره. غادي نزيد لها واحد 2 معالق حتى ل3 تاع العسل اللي كبيره كما راكم تشوفوا هكذا على هذه الطريقه هذه. وغادي نخليها، غادي تشوفوا هذا العسل غادي نخليها ليله كامله. غادي نحتاج لواحد بحال هكذا، واحد من الاحسن كيكون تاع الزجاج، يعني واحد هكذا قريعه تاع الزاج ولا سوبيره، المهم من الاحسن تكون تاع الزاج. غادي نديرها فيها ونخليها ليله كامله. المهم البنات ملي الصباح كتحلوا عليها القريعه ديالكم ليله كامله، داك العسل مع البصله غادي يطلق الماء، غادي يطلق الماء. وهذاك الماء كما غادي تشوفوا غادي هذاك الماء غادي نصفيوه، هذاك الماء غادي نصفيوه. وغادي يكون عندنا واحد مستخلص ولا غادي يكون عندنا واحد الكونسونطري ديال العسل وديال البصل. غادي نلقاو واحد الكونسونطري ديال العسل والبصل. غادي ناخذوا هذاك الماء هذاك وغادي نديروه ناخذوه يعني كامل، نديرو غير تاع لا جورني. هذا الدواء كما قلت لكم نديرو غير تاع نهار، ومن بعد كنعاودوا يعني الكميه راه سهله ماهله ما فيها حتى شي يعني صعوبه. كناخذوا هذاك المستخلص نتاع البصل والعسل كنديروه نديروه في واحد البول ولا غرفيه، وكنزيدوا عليه لان غادي يكون مجهد، غادي يكون كي قلت لكم مستخلص. غادي نزيدوا عليه نصف كاس تاع الماء دافي ونديروه في القريعه، نردوه في قريعه نقيه ونسدوا عليها ونشربوا كل ساعتين، شاك 2 زور، يعني كل ساعتين كناخذوا معلقه، كل ساعتين كناخذوا معلقه. ونكرروا العمليه باذن الله تعالى، والشفاء من عند الله سبحانه وتعالى، والله يشافي الجميع ان شاء الله. هذا ما نطلبوا. المهم هذه هي الوصفه الاولى. غادي ندوز معكم ان شاء الله باش نعطيكم الوصفه الثانيه. المهم بالنسبه للوصفه الثانيه واللي لا باز ديالها كما قلت لكم راه غير البصل. كنقطع واحد نصف بصله لان انا كما راكم تشوفوا انا عندي البصله كبيره، نقطعوا نصف بصله نديروه على هذا الشكل. غادي نحتاجوا واحد الكاس نتاع الماء. المهم الماء على حسب البصل، انا درت نصف ندير واحد الكاس بحال هكذا تاع الماء. غنحتاج 2 معالق نتاع العسل، غنحتاج عصير ليمونه حامضه. هادو هما المقادير كما راكم تشوفوا. انا غادي ناخذ هاد البصله غادي نزيد عليه هذاك الكاس تاع الماء على هذا الشكل. غادي نديرها تغلي، غادي نديرها تغلي لمده 15 دقيقه ونولي نرجع معكم. مهم احبائي كما راكم تشوفوا ها هي البصله كما راك خليتها 15 دقيقه على واحد النار هادئه، وخليت هذاك الماء. شوف سبحان الله كي ولا اللون ديالو، يعني ديك البصله فريمون داك الماء راه تشرب من البصله. غادي نصفي هذاك الماء اللي عندي به الغرض ندير به الوصفه ديالي بهذا الشكل. ناخذ غير الماء ديالو. راه ما نقول لكمش هذا الهواء هذا اللي راه طالع البخار تاع البصل. المهم مره اخرى ندير لكم ان شاء الله واحد الوصفه يعني غادي كاع يقضي على لا كان شي ميكروب ولا فيروس داير في الدار غادي يمشي باذن الله. ها هي الماء تاع البصل ديالي اللي بغيت، هو خليته شويه دفى. بسم الله. غادي نزيد عليه عصير حامضه. بسم الله. شوف كي غادي شوفوا كي غادي يولي بحال يولي غوز اللون ديالو. ونزيد عليه 2 ملاعق ديال العسل. نحرك هاد الشراب ها هو، نخليه في هاد القريعه هكذا ونسد عليه، وناخذ 2 مرات حتى ل3 المرات في النهار. كناخذ هاد الوصفه 2 مرات حتى ل3 المرات في النهار. هي وصفه طبيعيه انتيبيوتيك ناتوريل، ما فيه لا اثار جانبيه لا والو. ها هو الشراب ديالي كما راكم تشوفوا على هذا الشكل هذا. ونتمنى ان شاء الله هاد الوصفتين. شوفوا كما انا غنوري لكم الوصفه الاولى. شوفوا هي ديجا بدات، انا عاد خليتها غير شويه يعني غير لحظات باللي ما درت الوصفه الاخرى. شوفوا ها هو الماء، ها هو داك المستخلص نتاع البصل والعسل، ها هو كما راكم تشوفوا. غادي نخليه ليله كامله، غادي نديروا واحد الغطاء حتى هو يتسد ونديروا ليله كامله ان شاء الله. نخليه ومن بعد نستعمل هذاك المستخلص ديالو نخلطه مع الماء دافي ونشرب باذن الله كل ساعتين. وبالنسبه لهذا هاد لو جو او هذا الماء تاع البصل والعسل والحامض هذا كنشربوا 2 حتى ل3 في النهار، وكنعطيوه للوليدات ديالنا. ما نخافوا حتى من شي حاجه.
المهم احبائي، نتمنى الوصفه تاع اليوم تكون نالت الرضا ديالكم، وباذن الله تشافيكم. انا هذا الشيء اللي بغيت، يعني الهدف ديالي الوحيد يعني ان الانسان يتشافى من السعال واولى الكحه المزمنه باذن الله تعالى، ومع اليقين وبالدعاء. والانسان من يجي يدير الوصفه ولا يشرب ديك الوصفه كيقول بسم الله ويدعي يا ربي شفينا، انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. نقول لكم احبائي خليتكم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.